الاهلي في دوري ابطال افريقيا والمغرب بتبعت لنا صفقات واخبار حلوه كمان. ما تقول لنا يا عم سمير، هو النادي الاهلي هيلعب كام مباراه قبل بدايه الدوري المصري؟ وقول لنا كمان، هل امام عاشور ومروان عطيه هيمشوا من النادي الاهلي؟ لا تقول لي قطاع عبد الله، ولا تقول لي علي محمود، ولا تقول لي سفيان بن جديده، ولا حتى منصف بكرار. الصفقه دي قلبت النادي الاهلي صفقه اسطوريه. وليه لحد دلوقتي ما تمش الاعلان عن صفقه منصف بكرار وتم الاعلان عن صفقه سفيان بن جديده؟ قبل ما اقول لك على اي حاجه، ما تنساش زي ما متعودين تصلي على النبي، وما تنساش كمان تعمل لايك ومتابعه وتشير الفيديو عشان الكل يستفيد، وحب الناس كلها تعمل متابعه. لو ما عملتش متابعه اعمل يا بالصحاب. اول خبر، الصفقه اللي قلبت النادي الاهلي، الصفقه الاسطوريه. زي ما قلت لك، لا تقول لي قطاع عبد الله، ولا حتى علي معلول، ولا سفيان بن جديده، ولا حتى منصف بكرار. الصفقه دي عالميه، الصفقه دي في حته تانيه، الصفقه دي هي اللي جابت كل الصفقات اللي انا قلت لك عليها. والصفقه هي الدكتور عصام سراي مدير التعاقدات في النادي الاهلي. هي دي الناس اللي عارفه شغلها، هي دي الناس اللي بتحط ايدها على الصفقه لازم تخلصها. وفعلا هو ده اللي حصل، حط ايده على صفقه قطاع عبد الله وصفقه علي محمود وسفيان بن جديده وجابهم رسميا للنادي الاهلي. باقي بس الاعلان عن صفقه منصف بكرار. هتقول لي يا عم سمير ليه لحد الان ما تمش الاعلان عن صفقه منصف بكرار؟ احب اقول لك النادي الاهلي مش هيعلن عن صفقه منصف بكرار غير ما يخلص من الاجانب اللي عنده. هتقول لي مين يا عم سمير الاجانب اللي عند النادي الاهلي والنادي الاهلي مش عايزه؟ عد معايا يا بالصحاب. اول حاجه اشرف داري، تاني حاجه رضا سليم، كريستو، جراديشار. الاربعه دول النادي الاهلي مش عايزهم. اول واحد النادي الاهلي خلص منه وهو جراديشار. احب اقول لك رسميا جراديشار في سيراميكا كليوباترا. باقي ثلاثه، رضا سليم واشرف داري وكريستو. النادي الاهلي عايز يخلص منهم، عايز يخلص منهم باي عرض، حتى لو اعاره يا جدع، وهيتكفل هو المرتب بتاعهم. بس لحد الان مفيش اي عرض للعيبه دي، فالنادي الاهلي ممكن يساوي مستحقات اللعيبه دي. واول ما كل حاجه تخلص احب اقول لك النادي الاهلي هيعلن رسميا على صفقه منصف بكرار. بالنسبه بقى لمباريات النادي الاهلي قبل بدايه الدوري، كنا سمعنا اخبار ان النادي الاهلي هيلعب 3 مباريات، منهم مباراتين في اسبانيا، مباراه جيرونا ومباراه اسبانيول. وكمان النادي الاهلي نزل رسميا ان هو هيلعب مباراتين قبل ما يسافر اسبانيا، هيلعب ضد النصر وهيلعب ضد لافيينا. طب بالنسبه بقى للمباريات اللي هيلعبها في اسبانيا، احب اقول لك على حاجه، ان النادي الاهلي الغى رسميا مباراه جيرونا ومباراه اسبانيول، وهيلعب مع فريقين من دوري الدرجه الثانيه الاسباني. ليه بقى؟ لانه عنده مباراه مهمه وهي مباراه برشلونه، مباراه ببطوله. ايوه البطوله وديه، بس لو خدت البطوله هتبقى كسبت برشلونه الاسباني، افضل فريق في العالم حاليا. بالنسبه بقى لامام عاشور ومروان عطيه، فالاثنين جاي لهم عروض منين؟ من الاتحاد السعودي. هل النادي الاهلي وافق؟ قبل ما اقول لك النادي الاهلي وافق ولا لا، تعال اقول لك على العروض اللي جات للاعبين. امام عاشور جاي له عرض ب 6 مليون دولار، الاتحاد السعودي عايز يشتري امام عاشور من النادي الاهلي ب 6 مليون دولار بمرتب خرافي، 4 مليون دولار سنويا لامام عاشور. النادي الاهلي قال لك ما تكلمنيش في اي عرض اقل من 10 مليون دولار، يعني النادي الاهلي مش موافق على عرض الاتحاد السعودي. طب بالنسبه لمروان عطيه، الاتحاد السعودي مقدم عرض لشراء مروان عطيه من النادي الاهلي ب 3.5 مليون دولار، وكمان هياخد 2.5 مليون دولار مرتب سنوي. النادي الاهلي وافق. النادي الاهلي قال لك ما تكلمنيش نهائيا على مروان عطيه، انا مش هفرط في مروان عطيه نهائي. طب بالنسبه بقى للنادي الاهلي، هل فعلا النادي الاهلي هيشارك في دوري ابطال افريقيا ولا ايه الدنيا؟ احب اقول لك بنسبه 80% النادي الاهلي هيشارك في دوري ابطال افريقيا. 80% ايه؟ 90%. ليه بقى؟ لان رئيس الاتحاد الافريقي طلع واعلن ان في اجتماع يوم الاربعاء. اجتماع ليه بقى؟ لتطوير الكره الافريقيه. ايوه زي ما بقول لك كده، تطوير الكره الافريقيه. وتطوير الكره الافريقيه ما ينفعش من غير النادي الاهلي، فالبطوله مش هتنفع بدون بطل القاره وهو النادي الاهلي. تعال اقول لك بقى على الاخبار الحلوه والحلويات اللي طلعت من الصحافه المغربيه. طلع علينا موقع سبورت 7 المغربي وقال لك ان اعضاء اللجنه التنفيذيه في الكاف يوافقون بشكل مبدئي على زياده عدد الانديه المشاركه في البطولات الافريقيه. مستنيين بس الاجتماع اللي هيتعمل يوم الاربعاء عشان ياكدوا الموافقه. علشان كده قرروا تاجيل الموعد النهائي لتسجيل الانديه في شهر اغسطس. وطلعت علينا صحيفه الخبر المغربيه واكدت الكلام وقالت نفس الكلام. فاحب اقول لك بنسبه كبيره النادي الاهلي هيلعب في دوري ابطال افريقيا. ما زي ما قلت لك البطوله ما تنفعش من غير الملك بتاعها، وباذن
باذن الله النادي الاهلي هيشارك في دوري ابطال افريقيا، مع اني مش حابب النادي الاهلي يشارك فيها، عشان لو النادي الاهلي شارك فيها بكده هندي فرصه لنادي الزمالك ان هو يشارك كل سنه في دوري ابطال افريقيا. ما تنساش بقى تصلي على النبي وتعمل لايك ومتابعه وتشير الفيديو. بس كده، يلا سلام.